هادشي خطير. ChatGPT دابا ولا يمكن ليه يشوف الشاشة ديالك ويشوف اي حركة كتقوم بها في نفس الوقت بالضبط. اذا كيفاش غادي دير ليها؟ غادي تمشي ل ChatGPT، غتضغط على هاد الايقونه البيضاء، تضغط على هاد ثلاثة النقاط، غدير share screen، غدير start podcast. ChatGPT، واش كتشوف الشاشة ديالي؟ أرى شاشتك بوضوح الآن. ChatGPT، شنو هما الايقونات اللي في الشاشة ديال الهاتف ديالي؟ طبعا، الأيقونات اللي ظاهرة عندك تشمل تطبيقات معروفة مثل الطقس والأخبار، وفي عندك الفيسبوك وإنستغرام وجيميل وغيرها. يعني الشاشة عندك مرتبة بشكل واضح وفيها كل الأساسيات. ChatGPT، بغيتك تعاوني باش نبدل التوقيت في الهاتف ديالي. سنجعل الأمر بسيط. اتبع هذه الخطوات: افتح الإعدادات، انتقل إلى جعم، اختر التاريخ والوقت، عطل خيار الإعداد التلقائي إذا كان مفعلا. الآن يمكنك ضبط التوقيت يدويا، هكذا ستضبط الوقت بسهولة. ChatGPT، شنو هي الخطوة اللي يمكن لي ندير دابا؟ بالتأكيد، أنت حاليا في الإعدادات وهذا جيد. الآن ابحث عن خيار اسمه جعم واضغط عليه. بعد ذلك ستجد خيار التاريخ والوقت، ادخل إليه وستتمكن من تعديل التوقيت بكل سهولة. كان هذا مثال بسيط على هذه الميزة اللي خطيرة فعلا. فدابا ما بقيتيش محتاج انك ترفع ليه تصويره او لا screenshot وتبقى تسولو. يمكن لك انك تستغل هذه الميزة باش يعاونك في شي واجبات ديالك، او لا يترجم لك شي كتاب، او لا شي صفحة ما فهمتيهاش، او لا يمكن ليه يعاونك في شي محادثه، وبزاف ديال الاستخدامات اللي غادي تنفعك. فإلا بغيتي تشوف ميزات اخرين على ChatGPT، ما تنساش دير معاك واحد follow وبارطاجي الفيديو مع صحابك.